اليوم بدي احكي عن الواقع الافتراضي بالتفصيل. اذا انت ما بتعرف اي شيء عن الموضوع خليك معاي وان شاء الله بتطلع فاهم كامل القصة. في البداية بدك تعرف انه الواقع الافتراضي او الفي ار مش اشي جديد. بدأ اول مشروع في 1962 عن طريق شركة اسمها سنسوراما، وكان عبارة عن جهاز ضخم تحضر فيه مقطع صغير لدراجة بتمشي في الصحراء. وتوالت التجارب بعد هيك لأجهزة مختلفة، واستمر الوضع بهذا الشكل لغاية ما اجت شركة اوكيوليس ونزلت اول جهاز في ار عملي. وفكرة الجهاز انك تلبسه مثل الخوذة، وبكون فيه شاشتين صغار واحدة لكل عين، وعدستين وظيفتهم انهم يخلوك تشوف الشاشتين الصغار بطريقة طبيعية. يعني لو انه ما في عدسات بتكون كأنك حاطط شاشة صغيرة قدام عينيك. في جهاز الفي ار بتشوف طبيعي عشان العدسات مصممة بطريقة انه يكون فيها العمق والابعاد طبيعيين للعين. الجهاز عبارة عن شاشة فقط، يعني مثل أي شاشة بتحتاج لمصدر يعرض عليها أشياء. خذ شاشة التلفزيون مثال، تحتاج رسيفر أو معالج داخل التلفزيون لتحضر إشي على الشاشة. بس على عكس الشاشات في الفي آر ممكن تلعب وتتحكم في الأشياء وتدخل عالم جديد، وهذا الإشي بيحتاج قدرة للمعالجة. يعني ممكن تحضر على شاشة التلفزيون لعبة بس ما بتقدر تلعبها. تمام، لهم متفقين انه محتاجين قوة للمعالجة، واجهزة الفي ار بتختلف بطريقتها للحصول على مصدر المعالجة. عندك النوع اللي بينشبك مباشرة مع جهاز الكمبيوتر، وهو النوع الأكثر انتشار لفترة قبل 2021. وفي هذا النوع بتنشبك الفي ار مع الكمبيوتر على مدخل الشاشة واليو اس بي، وبعديها بتفتح برنامج ستيم أو ويندوز ميكست رياليتي أو برنامج أوكيوليس، وهاي كلها برامج وظيفتها تشغل جهازك الفي ار. ومجرد ما تشبك الفي ار على جهازك الكمبيوتر الجهاز بتعرف عليها، ولما تشغل أي برنامج من اللي ذكرناهم تدخل على عالم الفي ار. لكن في اشي زيادة لازم تعرفه، مثل ما قلنا هاي شاشة بتدخلك لعالم جديد، وداخل هذا العالم انت بتقدر تتحرك وتحرك راسك وايديك وحتى جسمك. وعشان تقدر تتحرك لازم يكون جهازك الكمبيوتر بيعرف انت وين بالضبط. عشان هيك هاي الاجهزة بيكون معاها جهاز مكمل وهو البلاي ستيشن. مبدأ عمله مش ضروري تفهمه، المهم تعرف انه هو المسؤول عن تتبع حركتك داخل الفي ار. هذا النوع من التتبع اسمه اوتسايد ان، وبالعربي يعني تتبع من خارج الجهاز. وفي نوع ثاني من التتبع وهو الانسايد اوت او التتبع من داخل الجهاز، وبيكون هذا النوع عن طريق كاميرات مثبتة على الجهاز. الكاميرات هاي بتعمل مسح للغرفة او المكان اللي انت فيه، وكل ما تتحرك خطوة بترسل لجهازك الكمبيوتر معلومة انك تحركت، وبالتالي تتحرك داخل العالم الافتراضي. أجهزة ال VR اللي بتتطلب كمبيوتر اسمها PC VR، وفي منها أنواع كثيرة مثل HTC Vive و Valve Index و HP. تقدر تتابع الفيديو اللي أمامك إذا حابب تعرف معلومات إضافية عنها. النوع الثاني من الأجهزة بيكون فيه معالج وبطارية ومنه فيه، ويسمى هذا النوع All in One. هذا النوع انفجر وانتشر كثير مع صدور جهاز اوكيولوس كويست 2 في اواخر 2020، ولاحقا صار اسمه ميتا كويست 2. الجهاز اساسا من شركة اسمها اوكيولوس اشترتها شركة فيسبوك، وهو السبب وراء تغيير اسم الشركة من فيسبوك لميتا. بحكي عن هذا الموضوع كمان شوي. طبيعة عمل هذا النوع من الأجهزة إنه المعالج اللي فيه ما بيتطلب كمبيوتر، لكن قدرته على المعالجة أقل من قدرة الكمبيوتر، وبالتالي ما بيكون بشغل كامل الألعاب أو التطبيقات المتاحة. معظمهم ممكن تشبكهم مع جهازك الكمبيوتر بسلك وبصير يشغل باقي التطبيقات مثل البي سي في ار. اللي بدنا نتفق عليه انه هاي هي اشكال الفي ار. في شكل ثالث مثل الفي ار بوكس، بيكون مبدأه انك تحط التليفون امامك وتحضر عليه فيديوهات 360، وهذا النوع لا يعكس التجربة في الاجهزة الحقيقية مثل اللي ذكرناها. بهيك بنكون غطينا انواع الاجهزة ومبدئيا شو هي الفي ار. طيب شو هو الميتافيرس وليش غيرت شركة فيسبوك اسمها لميتا؟ قبل ما ابلش في هذا الموضوع بدنا نتفق انه اليوم ما حدا جرب الميتافيرس، واللي بيدعي انه جربه بيكون مش فاهم الفرق اساسا بين الفي ار وفكرة الميتافيرس. ميتافيرس هو اسم لفكرة طرحها المحترم مارك، والفكرة انه يعمل عالم او مكان افتراضي، وفي هذا العالم الناس تلتقي مع بعضها كأنها في العالم الحقيقي. يعني هو مش جهاز معين ولا تطبيق معين. تخيل معي قطعة ارض فاضية واجت الدولة عملت عليها خدمات وشوارع ومدارس وسمتها امجد فيرس. هذا المكان بعد فترة ممكن يسكنوا الناس ويعيشوا حياتهم. وهاي هي فكرة الميتافيرس، عالم بدهم يبنوه فيسبوك والناس تيجي بعدين، ومع بعض بصيروا اسمهم ميتافيرس. ولا زالت الشركة بتبني في هذا العالم وما تم إصداره. ومش بس فيسبوك بتعمل هذا العالم، في شركات مثل شركة HTC شغالة على إشي اسمه فايب فيرس، وشركة انفيديا اللي بتعمل كروت الشاشة شغالة كمان على إشي اسمه اومنيفيرس. طيب وشو بتستفيد هذه الشركات من هذا الموضوع؟ بدي اياك تركز معاي وتفتح المجال لخيالك. اول استفادة لهم هو الاعلانات.
في هذا العالم حيكون في أبنية وشوارع وأماكن تتجمع فيها الناس مثل كوفي شوب أو مول، وفي هذه الأماكن ممكن يحطوا مساحات إعلانية تشتري فيها. غير إنه النوع هذا من الإعلانات بيكون محدد أكثر، يعني بيطلع لك الإعلان اللي بهمك. هذا بسبب انه قدرتهم على لم المعلومات اكثر، لانه بيقدروا يشوفوا انت على شو بتنتبه بالضبط من خلال المعلومات اللي عندهم اللي بتبين لهم على ايش انت بتتفرج. والاشي الاكبر من هيك انه في هذه العوالم بيقدروا يبيعوك ارض او مبنى عشان تفتح عليهم البزنس تاعك. ونرجع لمثال المول، حتكون هاي المولات لمحلات حقيقية مثل كارفور واديداس ونايكي وغيرها، وبتشتري اللي بدك اياه ووصل لك لبيتك. ولمين كارفور بده يدفع اجار محله الافتراضي؟ صح عزيزي المشاهد، لشركة ميتا أو الشركة المصنعة للميتافيرس. وكمان بيقدروا يبيعوك تيكتات لحفلات لايف أو قطع تزين فيها بيتك الوهمي. للعلم هاي القطع اسمها NFT. إذا أنت بتلعب جيمز بتعرف شو يعني سكنز وقديش بينباعوا. هاي الأشياء نفس مبدأ عمل السكنز وبتنباع بنفس المبدأ. إذا حابب تعرف أكثر عن موضوع ال NFT هذا الفيديو بيعطيك تفاصيل أكثر. وبالآخر في عندك تطبيقات ال VR وهذه كثيرة ومتنوعة، وأنا تعبت وأنا عم بعمل الفيديو. في المستقبل بعمل كمان، بس في الوقت الحالي شوف فيديوهاتي الثانية اللي بعرض فيها ألعاب. ودعمني بلايك وسبسكرايب إذا عجبك المحتوى، واكتب لي في التعليق إذا عندك استفسار. كنت معكم أنا أمجد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.